الحاضرين على حضورهم وإسهامهم في إنجاح هذا اللقاء، وأشكر الإخوة على مداخلاتهم القيمة. الموضوع الذي تبادر إلى ذهني بعد قراءة الرواية كورقة في هذا اللقاء له علاقة بمغامرة الكتابة أساساً، لأنني عندما فرغت من قراءة هذا النص الذي جنسه صاحبه ضمن الرواية تبادر إلى ذهني السؤال التالي، وهو: ما الجديد الذي سيحمل هذا النص في مسيرة حامد ركاطة الذي جرب أجناسا أدبية أخرى من قبل؟ نحن نعرف حميد ركاطة في تجربة المسرح، وله أيضا إسهامات في النقد، ولكنه اشتهر أكثر ككاتب للقصة القصيرة جدا. فهل استطاع حامد ركاطة أن يتحرر من سلطة ومن قيود هذا الجنس الأدبي الذي أثار زوابع في فناجين كثيرة؟ أنا بالنسبة لي هذا العمل والذي دائما أكرر جنسه صاحبه ضمن الرواية وهذا النقاش، قلت هذا العمل يجعلنا نسائل الكتابة الروائية، خصوصا عندما تبنى على أنقاض تجارب سابقة كما قلت لا يمكن للكاتب أن يتحرر منها مهما كانت قدرته على الاستقلال. فهل هذا الاختيار عند حامد ركاطة يمكن اعتباره رهانا خضع لوعي فكري وجمالي يضمن به نجاح هذه التجربة، أم هو تجريب لما لم يتم تجريبه من قبل من أجل اختبار أدواته الأدبية في اجتراح هذا الجنس الذي لا يخلو الخوض فيه من مشاقة ومصاعب؟ عندما ننتهي من قراءة هذا العمل، أول ما يلفت الانتباه هو أنه يعني مطبوع بما يمكن أن نسميه الدسامة. هناك دسامة سردية تجاورها سديبية سردية كما صنع. الدسامة ناتجة عن كثرة القصاصات أو المحكيات التي رقمها أو أصر الكاتب على ترقيمها من 0 إلى 99. إذا بالحساب الرياضي ماتيماتيكمون راها 99، ولكن بالعد الورقي أو الطباعي راها 100 قصاصة أو 100 محكي. عندما نقرأ هذه المحكيات في ترتيبها الخطي حسب الرواية وننتهي من تتبع الأحداث، نصل إلى أننا أمام نص عنقودي أو نص أرخبيلي يفرض علينا أن نعيد ترتيب المحكيات من جديد، شبيه بلعبة بازل. لست أدري هل كان الكاتب يتقصد هذه اللعبة لتعذيب القارئ، ولهذا سميت المداخلة باللذة الأليمة. هناك إيلام للقارئ ولكنه إيلام لذيذ لأنه يربك آلية القراءة لديه ويورطه في ضرورة إعادة تركيب الرواية من جديد. لكن ومع الأسف الشديد بالنسبة لي أنا كقارئ،
بمجرد ما أنتهي من هذه المحكيات الكثيرة المتناسلة بشخوصها وعلاقاتها المتنامية والمعقدة وإلى آخره، قلت بمجرد ما أنتهي من هذه الرواية أجد نفسي أمام دوار قرائي إذا جاز القول، لن أقول ارتباك، ولكن هو نوع من الدوار أو من التيه القرائي. وهو أنا يعني أستعمل هذه العبارة بالمفهوم الإيجابي. تيه قرائي يسمح لي بأن أدخل إلى هذه الرواية من مداخل متعددة. بمعنى آخر، يمكن أن أبدأ الرواية من مثلا من المحكية 45 وأواصل القراءة إلى آخر محكي اللي هو 99، ثم أعود إلى المحكي رقم 0. ولا شيء سيفقد هذا النص قوته التأثيرية والجمالية. هذا يمكن أن يشكل بالنسبة للقارئ العادي عائقا في التفاعل مع النص، ولكن بالنسبة للقارئ الذي تعود على النصوص الروائية يمكن أن يعتبره لعبة لا تخلو من متعة وجاذبية. فيما يتعلق هذا الجانب الإيجابي في الرواية والمتعلق بالحكايات، يمكن أن نعضده بجانب آخر اللي هو قصدية الكاتب. قصدية الكاتب في هذه الرواية تراهن على رد الاعتبار للهامش، وهذا طرح ومبدأ لطالما دافعت عنه فعاليات ثقافية وأدبية لا في المغرب ولا خارجه ضدا على هيمنة الثقافة المركزية إلى آخره. فيمكن اعتبار هذا العمل جزءا من مشروع كبير يتغير رد الاعتبار للمهمش والمنسي والمسكوت عنه والمهدد بالنسيان والمحو إلى آخره. يمكن اعتبار هذا النص كتابة ضد المحو، ولو أن الكتابة في حد ذاتها محو، ولكن ضد المحو، كتابة ضد الموت. بدليل أن الشخصية المحورية، إذا جاز أن أستعمل هذه العبارة اللي كتبها التقليد ديال الشخصية المحورية، أننا لسنا أمام شخصية واحدة، هناك توزيع للأدوار بشكل ثري جدا يصعب معه حصر البطولة في شخصية معينة. ولكن إذا اعتبرنا أن الأعمى هو الشخصية الرئيسية في هذه الرواية، سنلاحظ أن هذه الشخصية هلامية، شخصية منفلتة. من الصعب جدا أن نرسم لها هوية محددة القسمات والملامح. لست أدري هل هذا الغموض في الشخصية أو هذه الانفلات أو الزئبقية في الشخصية ناتج عن اختيار جمالي لدى الكاتب، أم هو نتاج قراءتي الخاصة لهذه الرواية. ولكن هذا الانفلات في الشخصية يمكن أن يشكل بالنسبة لي إجراء جماليا ليدفع القارئ، كما قلت بالنسبة للمحكيات، يدفع القارئ إلى بذل جهد في إكمال صورة هذا البطل أو رسم هذه الشخصية حسب مقاسه وحسب متخيله. هذا فيما يتعلق بالحكاية، أو يمكن أن أقول بالمحتوى السردي في مذكرات عامة. إذا انتقلنا إلى محور اللغة، بالنسبة للغة دائما طرحت تبادر إلى ذهني سؤال حول ما إذا كان حميد ركاطة قد نجح في التمرد على سلطة الأسلوب الذي تعوده في القصة القصيرة جدا، والذي يتسم عادة بالتكثيف والاقتصار والإيجاز وما سميته في ورقة سابقة بالتقتير الأسلوبي، يعني التقريم في اللغة ولكن بالمعنى الإيجابي. عندما نقرأ هذه الرواية
نركز بالأساس على جانبها الأسلوبي، سنلاحظ أن حميد ركاطة ظل وفيا لهذه السمة الأسلوبية. فهل سنعتبر هذا الوفاء مصدر إغناء للرواية أم مصدر تفقير وتجفيف لرواء الكتابة السردية في هذا النص؟ بالنسبة لي كنت، وهذا مجرد رغبة ومجرد يعني حلم، كنت أنتظر أن يتحرر حميد ركاطة من هذه الخاصية الأسلوبية، لأن في الكتابة الروائية الجملة، وهذا يمكن أن نفتح بصدده نقاشا بحضور إخوة لهم تجربة في هذا المجال، أن الجملة في الرواية لها إيقاعها الخاص. الجملة في القصة القصيرة، والقصة القصيرة جدا تحديدا، إذا احتكمت إلى مبدأ التكثيف والاقتصاد الدالين، فهذا ينسجم مع حجمها ومع طبيعتها البنائية وحتى الفكرية، لأن عادة ما تشتغل بموقف محدد في الزمن والمكان. أما بالنسبة للرواية، الإيقاع يفرض على الكاتب أن يراوح بين بزاف ديال لي فيتاس، يعني هناك موقف يتطلب جملة سردية طويلة، هناك حالات تتلائم مع الإيجاز الشديد، وهناك شخصيات يمكن أن نسند إليها خطابا مبنيا على التفصيل ولكن هناك شخصيات يمكن أن نكتفي بإسناد الكلام المكثف والمختصر والموجز إليها. فهذا الإيجاز الشديد كما قلت ربما هو من بقايا التأثير القوي الذي خلفته القصة القصيرة جدا في الكاتب حميد ركاطة، واستحضره داخل هذه الرواية. ولست أدري هل بهذا الإجراء يكون حميد ركاطة خرج بالرواية من معقلها الأصلي فيما يخص الأسلوب ليضفي عليها ميسمه الخاص. في علاقة بهذا الجانب الأسلوبي أو بهذه السمات الأسلوبية، تحضر داخل الرواية لغات متعددة. هنا يمكن أن نستحضر ميخائيل باختين في حديثه عن الحوارية في الرواية. الرواية محفل مناسب لاستثمار هذا البعد الأسلوبي. نجد مثلا حضور المجتمع داخل الرواية، مجتمع بأبعاده الواقعية والتخيلية. ولكن قد سمعت بعض الاستشهادات على لسان الأخوين يعني صادرة عن شخصيات معينة، عندما نقارن مثلا خطاب أو خطابات أو ملفوظات هذه الشخصيات سنجد أنها تتكلم تقريبا خطابا واحدا. لا الأعمى العصا تتكلم، المغني مثلا الحسن الزايل، الخطاب الغنائي عقبة بحثة المجموعة، يعني أننا نحس وكأننا أمام خطاب واحد. ربما أنا أعزو هذا الميسم الأسلوبي إلى تدوير اللغة عند حميد ركاطة. عندما أقول تدوير اللغة، أنه يسعى إلى أن ينسج جملته السردية بلغة شاعرية مع استثمار البعد الشعوري في الشخصية، و يعني محاولة الاشتغال أكثر بالمونولوج، الجانب المونولوجي في الرواية.
وربما يمكن اعتبار هذا الجانب رهانا جماليا عند الكاتب وله الحق في ذلك، ولكن عندما نربط الرواية بمرجعها بسياقها المرجعي الموصوف بالتوتر، لأنها تحيل على مرحلة تاريخية بكل تصدعاتها وأحلامها وآلامها وجراحها إلى آخره. فقلت عندما نبحث عن هذا السياق المرجعي بمختلف لغاته نكاد نصطدم بهذا العائق، والذي كما قلت سببه بالأساس هو هيمنة شاعرية اللغة والبعد الذاتي فيها، كأننا نسمع خطابا واحدا لشخصية الأعمى، خطاب يخترق الشخصيات الأخرى ويفرض عليها طابعه الخاص. مع هذا كله، حتى لا أطيل كثيرا، مع هذا كله هذه التجربة الجديدة بالنسبة لي في مساء حميد ركاطة، وهو مسار غني بطبيعة الحال، يمكن اعتبارها محطة جديرة بالتتبع والقراءة والنقد بكل ما يعتبرها من هزات وأعطاب وما يعضدها من مزايا وإشراقات إبداعية. وعلى الأقل فإن ما يشفع لهذا العمل الروائي، وأنا كنبقى دائما بين قوسين هذه المسألة الروائية فيها نقاش، هذه مسألة التجنيس فيها نقاش، حتى لأن أنا راه مازال السي حميد غادي نناقش معك واش هادو قصص قصيرة جدا ودرتي الكولاج أم هي رواية. على كل قلت كيفما كان الحال ما يشفع لهذا العمل الإبداعي والروائي هو أنه يندرج في ما يمكن تسميته برواية التصالح مع الذات. يتجسد هذا التصالح في أرض الاعتبار كما قلنا للهامش وصيانة الذاكرة الجماعية من الضياع والمحو والنسيان. ونحن نعرف أن الفضاء الذي اشتغلت عليه هذه الرواية هو فضاء خنيفرة الذي تتحول معه هذه المدينة الحفرة من قلب الأطلس إلى أطلس القلب. وشكرا.